النهارده مفيش اهلي وزمالك. ريمو بتشيرت الاهلي وسيمو بتشيرت الزمالك. واللي بيسأل ليه انتوا بتعملوا كده النهارده؟ قصدكوا ايه؟ وليه ايديكم في ايدين بعض بالشكل ده؟ اهلي وزمالك هقول لكم، بس قبل ما اقول لكم اللي عايزين نقوله لكم النهارده، عايز الفيديو ده يوصل لكل جماهير النادي الاهلي وكل جماهير نادي الزمالك، علشان عندنا كلام كتير ومبادرة كبيرة من ريمو وسيمو لازم توصل للكل، ومفيش أجمل من اللحظة دي علشان توصل لكم النهاردة. وبعد التقارب والجمال اللي انتوا شفتوه ما بين جماهير النادي الأهلي وما بين جماهير نادي الزمالك وما بين مجلس إدارة النادي الأهلي وما بين مجلس إدارة نادي الزمالك وصفحات النادي الأهلي اللي بتشيد باحتفالية لاعبي الزمالك، وصفحات نادي الزمالك اللي بتشيد باحتفالية لاعبي الأهلي، ومجلس إدارة النادي الأهلي اللي بيهني مجلس إدارة نادي الزمالك الجديد، كان لازم نيجي ونتكلم عن المبادرة، مبادرة ريمو وسيمو. مبادرة ريمو وسيمو لازم تضامنا مع فلسطين وأهالينا في غزة اللي أهالينا في غزة اللي جمعوا ريمو بشعار النادي الأهلي وسيمو بشعار نادي الزمالك. لازم يكون في مباراة تتعمل في استاد القاهرة ما بين الأهلي والزمالك كاملة العدد، يكون كل المدرجات بأعلام فلسطين، ويتم التبرع بالمباراة كلها لصالح أهالينا في غزة. الأول أنا حابب أقول إن دي أول مرة في حياتي ألبس تيشيرت النادي الأهلي، بس النهاردة بلبسه وأنا متشرف بولاد بلدي اللي أشادوا بمواقف إخواتهم الزملكاوية، سواء في الاحتفالات، سواء في مجلس الإدارة، سواء لما صفحات الزمالك عملت علم فلسطين تحت الشعار. في كل المواقف اللي تلو الأخرى في الأيام اللي فاتت إشادتهم بشيكابالا لما تضامن مع فلسطين ومصطفى شلبي وكل اللعيبة الزملكاوية، والعكس صحيح حصل من الزملكاوية. بس أنا مش هتكلم على فريقي، أنا بتكلم على الإخوة الأهلاوية اللي كان موقفهم رائع بالنسبة لأي موقف بيعمله الزمالك. وآخرهم كان تهنئة الكابتن محمود الخطيب، له كل التقدير والاحترام كقامة من قامات، طبعا من قامات الكرة المصرية، زي بنقدره ونجله ونحترمه، زي حسن شحاتة وزي حمادة امام وزي كل رموز نادي الزمالك. وتهنئته الجميلة للكابتن حسين لبيب في الانتخابات. كل ده المناخ دلوقتي عايزين نستفيد بيه، عايزين نعمل المبادرة دي تاني. بقولها انا سايب لكم فيديوهات وحاجات جميلة جدا للروح الحلوة اللي بقت ما بين الزمالك والاهلي، هتلاقوها في اول كومنت. المبادرة باختصار، ونتمنى ان هي تلقى قبول، ونتمنى ان كلامنا ده يوصل لكل الناس ولكل مصر علشان نعمل ده. مباراة تقام ودية ما بين الإخوة الأشقاء الزملكاوية والأهلاوية، ما بين الزمالك وما بين الأهلي، ويحضر الجمهورين، ونملى استاد القاهرة وجميع التذاكر بالتنسيق مع شركة تذكرتي تروح لإنقاذ إخواتنا وأشقائنا في غزة اللي إحنا بنبكي بالدموع دم عليهم ليل ونهار أمام شاشات التلفزيون. المناظر اللي إحنا شايفينها لا توصف. الدموع قربت تجف من كتر ما هي بتنزل على المآسي والظلم والقهر اللي بنشوفه في أشقائنا وبالذات الأطفال. عايزين نعمل أي حاجة جدية. طلعنا وقلنا إحنا وغيرنا، وقلتوا بنقول شعارات، بس ده اللي بإيدينا. قعدنا فكرنا، قلنا لازم نعمل حاجة جد، لازم نقدم شيء. فكرنا في المبادرة دي، نتمنى إنها تكون حقيقة، نتمنى إن الحلم ده يتحقق. إحنا مفيش يعني أي فايدة لينا أو أي صالح لينا في الموضوع غير إن هو
نحس ان احنا عملنا حاجة، نحس ان احنا قدمنا حاجة بحقيق على ارض الواقع، بدل ما بنطلع نقول كلام. سبحان الله يا ريمو، سبحان الله اللي بيحصل دلوقتي. سبحان الله، دايما احنا بنتجمع مع بعض وبنحس ان احنا اخوات بجد. وفي الازمات، مش عايز اقول دي ميزة الازمات لان ربنا ما يجيب ازمات، بس عايز اقول ان احنا فعلا بنعرف ان احنا قلبنا على قلب بعض ودايما بنقف جنب بعض في وقت الازمات. النهارده الشعور الموجود ما بين جماهير النادي الاهلي وجماهير نادي الزمالك، مجلس اداره النادي الاهلي ومجلس اداره نادي الزمالك، شعور بقاله كتير قوي مش موجود. بقاله كتير قوي، فتره كبيره قوي كان مالي الساحه الرياضيه شتائم وبذاءات وتطاولات وتجاوزات وكل حاجه موجوده. النهارده ده بيتغير وجاء اللي بيحصل لاهالينا في غزه وبيحصل في فلسطين خلانا نرجع احلى ونرجع اهدى ونرجع نفكر كويس ونرجع. النهارده جميل جدا كابتن خالد غندور مثلا لما يطلع يشيد باحتفال لاعبي النادي الاهلي، مع ان كابتن خالد غندور كان فيه كتير جدا من جماهير النادي الاهلي يعني واخده عليه في بعض الحاجات واخده على خاطرها منه في بعض الامور، وفي اللي بيقول عنه ان هو مثلا متعصب لكذا، وفي يعني بنسمع الاقاويل دي. ولكن لما طلع اتكلم وقال ده الناس كتير انبسطت منه. لاول مره بنشوف شيكابالا، عارف ان كتير من الاهلاويه بيحبوه، بس برضه في كتير من الاهلاويه عندهم تحفظات عليه، لكن طلعوا واتكلموا لما عمل الاحتفال بالفوز الشهير تضامن مع فلسطين. الناس طلعت اتكلمت واشادت بشيكابالا وبلاعبي نادي الزمالك. في الجنب الاخر برضه لاعبي النادي الاهلي كهربا، اللي برضه الناس الزملكاويه واللي بيقول عليه لا ده راح النادي الاهلي، ولا ده عليه غرامه، لا ده هرب، لا ده كذا، لا ده كذا. الناس برضه تضامنت مع صورته وهو رافع التضامن مع فلسطين وكان ولابس علم فلسطين. كل الصفحات الزملكاويه جابت دون واشادت بيه. النهارده التعصب ضاع، زال، طار، راح. تحس انه خلاص، ما تحسش ان هو بقى موجود، لان في ازمه بتجمعنا، في شيله تقيله اتقل من كل الحاجات اللي عندنا، اتقل من المباريات ومن الكوره ومن البطولات ومن الاهداف ومن كسبك 3 وكسبك 5 وكسبك 6، اتقل من الشيله دي. فتحس ان كله توحد على الحاجه الحلوه. ساعة الجد فعلا بقينا كلنا واحد، ودي من الحاجات اللي واضحة جدا، وكلنا لمسينها وكلنا حاسين بيها وعايزين نستثمر الجو اللي احنا وصلنا له ده، جو من الروح الرياضية الطيبة اللي احنا بندعو لها. واللي زعلان دلوقتي على فكرة، واللي مقموص، واللي مصلحته ما بقتش موجودة، هو اللي كان بيشجع على الفتنة وعلى التعصب. صحيح. ما بين الاتنين بصوا لها كده، اللي كان دايما عاوز لا انت زملكاوي، لا ازاي بتتكلم حلو على الاهلي، لا انت اهلاوي، لا ازاي بتتكلم حلو على الزمالك، ده اللي هيبقى زعلان من الفيديو ده. صحيح. ده اللي هيهاجمنا وهيشتمنا، دعاة التعصب والمتعصبين. هو هيقول لك لا ده انت مش زملكاوي، لا ده انت مش اهلاوي، ده انت ده شفت لابس اهو تيشيرت الاهلي بتاعه. يعني انا مش عارف، هي مش سبه ولا حاجه، بس هو مش بتاعي. يعني انا هو انا هكدب عليك ليه؟ يعني انا هبقى اهلاوي واتنكر واعمل زمالك ليه؟ يعني العمليه فيها ايه؟ يعني احنا جواسيس ولا مش فاهم؟ يعني هي يعني في ناس كده دماغها ما اعرفش، يعني ما تقولش كلام معقول ابدا، يعني بتشوف الحاجه اللي غير معقوله ويقولوها. لا حبيبي، انا زملكاوي جدا من اول ما فتحت على الدنيا وانا زملكاوي، ابا عن جدا زملكاوي بالوراثه يعني. والزمالك بيجري في دمنا وقلوبنا بيضة. لكن ده مش معناه ان يعني كل واحد له حق ان هو يشجع النادي اللي هو عايزه. يعني جماهير النادي الاهلي لهم منا كل التقدير والاحترام، وجماهير الزمالك على نفس الكلام. واحنا دلوقتي في حالة يعني ظرف مهم جدا وتاريخي، ولازم نكون على مستوى الحدث. نتمنى ان مبادرتنا دي توصل لكل جماهير مصر، الزملكاوي قبل الاهلاوي والاهلاوي قبل الزملكاوي.